الختام إلى ساحة سماحة السيد الجليل والعالم النبيل والأديب صاحب القلم السلسال والتأليفات البديعة، إمام المسلمين في الهند بكونه رئيسا هيئة قوانين الأحوال الشخصية للمسلمين التي تضم جميع الجماعات والجمعيات والحركات والمنظمات حتى الديانات والمذاهب. فالهند قاطبة، المسلمون في الهند قاطبة مجتمعون على هذه الهيئة المحترمة التي لها أيادي بيضاء. وسماحة أستاذنا المحبب والمفدى رئيس هذه الدار عاش في هذه الدار حوالي 70 سنة طالبا ومدرسا ومحاضرا وأستاذا ورئيسا لكلية اللغة العربية ومديرا لدار العلوم ندوة العلماء ورئيسا لهذه الحركة التعليمية الإصلاحية العظيمة التي تسمى ندوة العلماء، التي أقامت في عام 16,300 وألف هذه الدار التعليمية التي سميت بدار العلوم. عاش في هذه الدار بل عاشها، وعاشت هذه الدار في قلبه وفي لحمه وامتزجت بلحمه ودمه. خدمها خدمات جميلة وأتحف المناهج الدراسية المطبقة في هذه الدار وفي الدور التعليمية الأخرى، تارة بالأدب العربي بين عرض ونقد، وتارة بمنثورات صالحات طيبات منتقاة من الكتب الأدبية الإسلامية، وتارة بجغرافية جزيرة العرب، وأخرى بكتابات علمية أدبية، من كتاب في السيرة النبوية ومن كتاب في الأدب العربي ومن كتاب في الفكر الإسلامي، من كتب تجمع شمل العلوم الإسلامية. وقد اختاره الله تبارك وتعالى ليخلف سماحة الأستاذ الجليل الداعية والمفكر الإسلامي وإمام العرب والعجم الشيخ أبو الحسن النبوي رحمه الله تعالى. اختاره الله خليفة له، وقد شاء الله عز وجل أن يسد مسده وأن يقوم مقامه وأن يقوم هذه الدار بأدبه وخلقه وعلمه وفضله، وأن يجمع شمل الأمة الإسلامية. إنما هي إرادة الله ومشيئة الله عز وجل تحققت في هذه الشخصية في هذه الشخصية المحببة الكريمة التونسية التي تحتفل بالكلمة.